أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وانشر علينا خزائن علمك وحكمتك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا الله يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا سهل إلا ما جعلته أنت سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعلنا اللهم كل صعب سهلا. اللهم يسر لنا تيسيرا، فك عنا كل عسير، ولا تؤاخذنا بالذنوب التقصير، إنك ولي ذلك وأنت السميع البصير، وأنت على كل شيء قدير. نعم المولى ونعم النصير. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ثم إن نحمد الله سبحانه وتعالى ونشكره على أن يسر لنا هذا الاجتماع الطيب المبارك، سائلين الله سبحانه وتعالى أن يجعل اجتماعنا هذا اجتماع خير وبركة، اجتماع إفادة واستفادة، اجتماع تعليم وتعلم، اجتماع توجيه وإرشاد، سائلين المولى القدير أن تغمرنا النفحات الإيمانية والبركات القدسية والخيرات الربانية التي بشرنا بها نبيه الكريم صلوات الله وسلامه عليه، وبشر أمثالكم من الجالسين في أمثال هذه المجالس. كيف حالكم يا شباب؟ كيف صحتكم؟ طيبين؟ بارك الله فيكم، بركة تجمعكم، وتقبل الله منا ومنكم. قولوا آمين. نستحضر إن شاء الله تعالى النية من هذا اللقاء، من هذا الجلوس، من هذا المكث. وما أمروا إلا ليعبدوا الله وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. هذا نحن الآن في عبادة، وما أمروا إلا ليعبدوا الله، وهذا العمل عبادة من العبادات. فنتذكر الإخلاص لله سبحانه وتعالى في هذا البقاء، نتذكر الإخلاص، نصحح نيتنا من الداخل. لماذا أنا جالس هنا؟ ابتغاء الأجر، ابتغاء الثواب، تعلم العلم النافع، العمل بما أعلم غيري بعد ذلك، أطبق هذا الأمر في حياتي، أصحح هذه النية حتى يعطيني الله سبحانه وتعالى ما تمنيته أو ما نويته، ويزيدني من فضله، إنه ولي ذلك والقادر عليه. فنصحح نوايانا هكذا إن شاء الله تعالى، ونرجو ما عند الله سبحانه وتعالى من فضل وبر وكرم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. نتواصل أيضا في هذا اللقاء بعد أن انقطعنا حوالي 3 أشهر بعد إجازة الصيف وكل الانشغال بالمراكز الصيفية والسكنات الداخلية الصيفية، والآن أيضا نأتي بفضل الله تعالى مرة أخرى مع طلاب المراكز الدائمة الذين هم أنتم أيها الطلاب المباركون، أنتم الذين تعتبرون إن شاء الله صفوة زملائكم من طلاب المراكز السابقة. فنسأل الله تعالى أن يرفع مقامكم عنده من الأولياء والصالحين والمتقين، وأن يجعلكم قادة للأمة، وأن يجعلكم من علماء أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وأن يجعلكم دعاة وهداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأولياء الله سبحانه وتعالى وحرما لأعداء الله. قولوا آمين. هذا الدرس طبعا هو سلسلة دروس سابقة، فهو عبارة عن مسابقة في كتاب المعتمد. فالآن نحن معكم نراجع آخر ما وقفنا عنده، ونواصل في الحلقات القادمة حتى نكمل الكتاب المعتمد بإذن الله سبحانه وتعالى. ثم تعقد مسابقة، سيكون هنالك تلخيص للسابق واللاحق، تلخيص الكتاب بنظام س ج، وتكون هناك مسابقة إن شاء الله تعالى تكون من عدة أفراد، مستويات مثلا 3 أو 5، لأن عندنا طلاب نادي الفتى، عندنا نادي الطفل، عندنا مركز الشيخ خلفان، والذين يرغبون أيضا نجعلهم نظام آخر الذين يدخلون في هذه المسابقة، بحيث أن يكون هنالك إلمام بجميع محتويات الكتاب. مسابقة، وتكون هناك جوائز إن شاء الله تعالى مالية قيمة للفائزين، وجوائز تشجيعية لجميع المشاركين إن شاء الله تعالى. نعمل على هذا الوضع بإذن الله، وما بقي إلا قليل من الكتاب، ثم إن شاء الله تعالى ندخل في كتاب في تزكية النفس، وهو كتاب المستخلص في تزكية الأنفس للشيخ سعيد حواء. وسإن شاء الله تعالى طلبنا من بعض المكتبات يكون لكل طالب منكم نسخته الخاصة من الكتاب، حيث سنقرأ الكتاب قراءة هكذا في كل حلقة، قراءة مع شيء من الشرح والبيان بإذن الله سبحانه وتعالى. وكل من يريد أيضا يدخل في كتاب المستخلص دورة تزكية النفس هذه، يمكن أن يعني من غير الطلاب يطلب هذا الكتاب ويدفع قيمة الكتاب لكي نستطيع أن نقلبه
من المكتبة. أما الطلاب فسيكون لهم نسخة مجانية، طلاب السكن الداخلي سيكون لهم هذه النسخة مجانية إن شاء الله تعالى بعد أن ننهي كتاب المعتمد. اليوم نراجع آخر باب وقفنا عنده ونمضي إن شاء الله تعالى. وفي آخر الدرس عند وقت الأذان سيكون هناك مسابقة من الطلاب الموجودين، مسابقة كل يوم 8، كل يوم في كل لقاء في كل أسبوع نأخذ 8 ونخبركم طريقة الانتقاء إن شاء الله تعالى، وتكون الجوائز مباشرة للطلاب الموجودين. الباب التاسع في سجود التلاوة وسجود السهو. إذن عندنا أحكام سجود التلاوة وعندنا أحكام سجود ماذا؟ أحكام سجود السهو. أولا نبتدي بأحكام سجود التلاوة. أحكام سجود التلاوة، فعندنا في البداية معرفة المشروعية. عندما نقول كلمة مشروعية في أي أمر من الأمور، أي أنه لابد في هذه القضية وفي هذه المسألة أن نبحث هل هي مشروعة أصلا في كتاب الله، يعني هل لها أصل، هل لها دليل، لأنه ليس كل عمل يقوم به الناس هو له أصل وله دليل، لابد أن يكون له أصل. فطيب هناك حاجة عندنا سجدة التلاوة. سجدة التلاوة التي هي كما تعلمون هي أن يمر الإنسان بآية فيها أمر بالسجود أو نحو ذلك، وثبت عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه سجد فيها، سواء كان هذا السجود في داخل الصلاة أو في خارج الصلاة، ولا بد أن يكون بالاستماع كما سيأتي بإذن الله سبحانه وتعالى. فسجدة التلاوة بطبيعة الحال هي مشروعة، وهي سجدة واحدة، هي سجدة واحدة، ومشروعيتها في داخل الصلاة وفي خارجها كما ثبت عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، سواء كانت الصلاة في فرض أو كانت في نفل. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا. هذه من الآيات التي ورد فيها سجود التلاوة: وإذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. فعلى كل حال الاتفاق حاصل من أهل العلم بأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يسجد سجدة التلاوة، إذا مر بسجدة التلاوة فإنه يسجدها. وفعل النبي صلى الله عليه وآله وسلم تشريع للأمة، تشريع للمسلمين، فلا بد من الاقتداء به صلوات الله وسلامه عليه، لأن سنته صلوات الله وسلامه عليه دليل مستقل في التشريع من غير القرآن الكريم. السنة الثابتة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم هي دليل مستقل، فكل ما ورد من أحاديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم، كل ما ورد من أحاديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم إنما هو هي عبارة عن أحكام، ويستنبط منه أحكام شرعية يجب أن تنفذ ويجب أن تطبق. إن شاء الله طبعا الأستاذ الإقضام سيضع الأسئلة من خلال الدرس، حوالي 8 أسئلة هكذا أو 10 مسجلة من 1 إلى 10، ثم بعد ذلك أنه يكون وقت المسابقة سيكون الفريقين يختاروا سؤال 1 سؤال 2 سؤال 3. فكل جزئية نقولها الآن هي يعني واردة أن تكون من ضمن ماذا؟ من ضمن المسابقة واردة هكذا، نعم، أو أكثر حتى 10 15 20، لكن في النهاية سيختارهما من كل واحد يختار 4 أسئلة، ويكون من خلاله فرز الفائزين بإذن الله سبحانه وتعالى. إذا تساءل متسائل وقال: ما حكم سجدة التلاوة؟ ما حكم سجدة التلاوة؟ هناك خلاف بين أهل العلم. سجدة التلاوة هذه، سجدة التلاوة هل هي واجبة أو هي مندوبة؟ طيب لو قلنا سؤال سريع الآن، قلنا سؤال سريع: إيش الفرق بين الشيء الواجب والمندوب؟ لو واحد سأل سؤال وقال، الواحد سأل قال: إيش فرق هذا واجب هذا مندوب؟ ما حكمه؟ ما إيش الفرق؟ أنا أفهم ما بين هذا وما بين هذا. تفضل نوح. نعم. يثاب فاعله ويعاقب تاركه. هذا ماذا؟ هذا إيش؟ الواجب. يثاب فاعله ويعاقب ماذا؟ يعاقب من؟ تاركه. والمندوب من يقول غير نوح؟ المندوب. تفضل مازن. أحسنت. يثاب فاعله، المندوب يثاب فاعله، يؤجر من يأتيه، ولكنه لا يعاقب من يتركه، لا يعاقب من يتركه. طيب الآن عندنا هذا الموضوع واقع في سجدة التلاوة، فقيل بالوجوب وقيل بالندب. الذي يرى سماحة الشيخ الخليل حفظه الله تعالى أنه واجب، والذي يرى
إمام السنة والأصول الشيخ سعيد مبروك القنوبي حفظه الله تعالى بأنه مندوب، وعليه أغلب علماء المذهب الإباضي بأن سجود التلاوة مندوب. طبعا المسائل التي يقع فيها الخلاف بين أهل العلم، ولكل قائل دليله في هذه المسألة. بطبيعة الحال دائما إذا وجدنا خلاف مثل هذا واجب مندوب، فالأسلم للإنسان والأحوط أن يخرج من دائرة الخلاف. كيف يخرج من دائرة الخلاف؟ بماذا؟ بأن ماذا؟ إيش عبد الوهاب؟ كيف يخرج من دائرة الخلاف؟ يأخذ بالقول، نعم، يعمل بالقول الذي يقول بأنه واجب، بالتالي خرج، فلا ذلك يطالبه صاحب هذا القول ولا هذا يعني يلومه، وبالتالي هو خرج من الخلاف واطمأن في هذه الحالة. طيب، هنا أيضا مجموعة من الفوائد ومجموعة من المسائل. 14 موضعا على الصحيح هي مواضع سجود التلاوة. هناك خلاف بين العلماء، البعض يقول بأنها 11 موضعا، وهو الذي عليه جمهور الأصحاب. المذهب عندنا الأغلب بأن مواضع سجود التلاوة هي 11 موضعا، لكن الذي يراه الشيخ سعيد مبروك القنوبي حفظه الله تعالى بأنه 14، إضافة إلى ما يسمى بسور المفصل. سور المفصل، السور من قاف وما بعد، بأنها ماذا؟ هي يعني السجدات الواردة فيها ثابتة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وبالتالي يسجد فيها. وإذا ثبت الحديث عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم فلا شك أن الإنسان يطبق هذا الأمر، وإن خفي عن بعض أهل العلم. فهذا هو على كل حال الصحيح عند الشيخ، وهذا هو الأسلم والأحوط. ومن عمل بذلك القول فقد آوى أيضا إلى ركن ركين لقول جماعة كبيرة من أهل العلم. في سورة الحج من الفوائد أيضا، في سورة الحج سجدتان، السجدة الأولى والسجدة الثانية. السجدة الثانية توجد عند الإمام الشافعي وعند بعض العلماء لم تثبت السجدة الثانية في سورة الحج، والصحيح عندنا بأنها غير ثابتة. السجدة الثانية في سورة الحج غير ثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم، وبالتالي عندما يمر عليها الإنسان لا يلزمه ولا يندب له أيضا، يعني ليس مشروعا، لا تكون مشروعية. ما يأتي إنسان ويقول أنا ما مشكلة أسجد، أنا يعني ما مشكلة أسجد ننظر أنت تقلد أي قول، هل تقلد هذا العالم أو تقلد هذا العالم؟ أنت تقلد العالم الذي يقول بأنها لم تثبت، إذن لا تسجد، فتكون ليس هنالك دلالة على المشروعية أصلا، بغض النظر عن كون الحكم واجبا أو مندوبا، أنها غير مشروعة، وبالتالي لا يكون هنالك سجود ما دام لم يثبت ذلك عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. هنا مسائل مهمة أيضا في من تشرع في حقه سجد التلاوة، يعني من يطالب بأن يسجد سجد التلاوة، من الذي يطالب بأن يسجد سجد التلاوة؟ هنا عندنا نقاط. أولا يشترط في الناس الذين يطالبون بأن يسجدوا سجد التلاوة إما أن يكون تاليا للقرآن، وإما أن يكون مستمعا إليه. التالي بطبيعة الحال هو الذي يتلو، معروف واضح، فكل من يتلو سجدت آية فيها سجود التلاوة يسجد، سواء كان يصلي أو كان يتلو هكذا وحده، فيسجد ويؤدي ما عليه. هنا قال بعد ذلك والمستمع إليه، وتكلمنا في الدروس السابقة بأن هنالك فرقا ما بين المستمع وما بين السامع. هناك فرق ما بين السامع والمستمع. السامع هو ذلك الذي يأتيه الصوت، نعم، سمع هناك آية تتلى وهكذا، ودخل في أذنه ذلك الصوت، سمعه. المستمع هو الذي يقوم بفعل الاستماع أصلا، يعني يتعمد أن ذلك الصوت ماذا؟ يستمع إليه وينصت إليه. فهذا الذي يستمع لهذه الآية التي تليت من آية التلاوة، فإنه هذا الذي يشرع في حقه أن يسجد سجدة التلاوة، سواء كان بالوجوب أو كان بالندب على الخلاف بين أهل العلم. فلا بد من استماع ولا يجزي السماع. يعني مثلا
لو كان إنسان جالس في مكان مشتغل بأمر معين، يقرأ كتاب، يراجع دروسه، سالم مثلا جالس في المسجد على زاوية هكذا وأخذ كتاب اللغة العربية ويحضر ويقرأ وهكذا ويهتم بتحضير درسه للغد على سبيل المثال. جاء أحمد وجلس في وسط المسجد وفتح المصحف وأخذ يقرأ نهاية سورة الأعراف وأتى بالسجدة وسجد، وسالم سمع أن أحمد تلا هذه الآية التي يشرع من خلالها السجود ماذا؟ التلاوة. هنا لا يلزم على سالم أن يسجد، لأنه لم يكن مستمعا لتلاوة من؟ أحمد، لم يكن مستمعا لتلاوة أحمد، وإنما دخل في أذنه صوت هذه التلاوة، عندئذ لا يشرع في حقه السجود. كذلك أيضا من الفوائد أن سجد التلاوة تشرع في الصلاة، سواء كانت هذه الصلاة فريضة أو كانت هذه الصلاة نافلة. النوافل قيام الليل، صلاة التراويح، صلاة الضحى إن صليت جماعة، أو يعني وإن كان الأصل في مشروعيتها أنها تصلى فرادى، المهم في صلاة من الصلوات نفل أو فرض كالفجر والمغرب والعشاء، فعندئذ عندما يقرأ الإنسان يسجد للتلاوة هذه السجدة المعروفة ويتبعه المأمومون، سواء كان الإمام أو كان مقتديا بالإمام. كذلك أيضا هنا فائدة عبارة عن فتوى: هل يسجد من يستمع لشريط القرآن الكريم عند الآيات التي توجد فيها سجدة؟ يعني واحد يقول والله هذا القرآن الآن وضع في قرص أو في شريط، والقارئ قرأه من 30 سنة من 50 سنة، فهو لم يقرأه الآن وإنما قرأه منذ زمن طويل، فأنا فقط الآن أستمع لشيء عبارة عن حكاية ماضية وقعت وهي تلاوة معينة، والآن أنا أستمع هذه التلاوة السابقة، فهل علي أن أسجد لهذا الشيء الذي لم يقع الآن وإنما فقط كرر من خلال آلة التسجيل؟ الجواب نعم، ما دمت مستمعا. أنت لست التالي الآن فانتهى عندك موضوع، أو الحدث عندك موضوع أن تكون أنت التالي لهذه الآية، ولكن أنت إن كنت مستمعا فإنه يشرع في حقك السجود. ومن المسائل التي تقع في مثل هذا الأمر أن يقول الإنسان أنا موجود في السيارة، راكب في السيارة، أو أنا أقود السيارة وفتحت الإذاعة أو أدرت المسجل وجاءت الآية وتلا التالي، قرأ القارئ آية فيها سجود تلاوة وأنا أقود السيارة أو أنا أركب السيارة، فهل أسجد؟ فيقال له ماذا؟ يقال له نعم عليك أن تسجد. لم يتيسر لك السجود الكامل تومي إيماء بما تيسر لك وتسجد للتلاوة السجود الذي تستطيعه بالإشارة هكذا. وبطبيعة الحال يختلف ما بين السائق وما بين الراكب يستطيع أن يسجد سجودا أكثر انحناء وأكثر خشوعا وإنصاتا وهكذا، يعني وعدم الالتفات لأي شيء من الأشياء لأنه غير مشتغل بالقيادة. أما السائق فلا بد أن ينظر فيجمع ما بين التركيز في القيادة للنظر في الشارع الذي هو يقود سيارته فيه، مع أنه يأتي بالتكبير والتسبيح وهكذا، فيأتي بالواجب عليه قدر الوسع والطاقة. أيضا من المسائل في أحكام سجود التلاوة يقول قائل: ماذا يقال؟ إيش أقول وأنا في سجد التلاوة؟ ما الذي أقوله؟ فيما ورد أن يقول الإنسان: ربي أعطني بها أجرا، وضعني بها وزرا، وارزقني بها شكرا، وتقبلها مني كما تقبلت من عبدك داود سجدته. وهذا شرط أن يكون خارج السجود، خارج الصلاة، عندما يكون خارج الصلاة. وفي الصلاة يكتفي بالتسبيح. وقال من قال من أهل العلم بأن المشروع في ذلك التسبيح مطلقا، يأتي بالتسبيح المعروف سبحان ربي الأعلى، سواء كان في الصلاة أو كان خارج الصلاة. وهذا أيضا قول واسع ويسير، وعندما يأتي به الإنسان فلا إشكال عليه، وهو أسهل وأيسر للجميع، حتى لا يقول الإنسان أن ما حفظ الدعاء أو نحو ذلك، فيأتي بالتسبيح الذي يأتي به في صلاته ويكون قد أدى الواجب الذي عليه. أيضا من المسائل الجميلة في أحكام سجود السهو
وتلتحق بها أيضا سجدة الشكر. هل سجدة التلاوة صلاة؟ وكذلك أيضا سجدة الشكر هل هي صلاة أو ليست صلاة؟ إيش الثمرة في هذا الخلاف؟ الثمرة ليس الجواب، لا أسأل عن الجواب. ما هي الثمرة؟ تفضل علي، بارك الله فيك، تفضل علي. هل يلزم استقبال القبلة؟ شكرا. غير محسن؟ الأوقات المحرمة، ممتاز، رائع. كهنان؟ هل تجب فيها الطهارة؟ ما شاء الله، ممتاز. أفلح؟ هل تحتاج إلى وضوء؟ نفس، أحسنت، بارك الله فيكم. إذن إذا قلنا بأنها صلاة، يشترط فيها شروط إيش؟ صلاة. حافظ على شروطها. والوقت والقبلة فاستقبالها لا بد منه فبه كمالها. الشروط هذه 6 لا بد أن تكون موجودة عندئذ في سجود التلاوة ويعني سجدة الشكر، على القول بأنها يعني صلاة، وعلى القول الآخر أنها ليست بصلاة لا يشترط فيها هذا. هذه ثمرة الخلاف، في المسألة. أما هل هي صلاة أو غير صلاة فيها خلاف، كما وقع الخلاف أيضا بين الشيخين حفظهم الله تعالى في الوجوب والندبية، وقع بينهم الخلاف أيضا هنا، أو يعني توسع الأمر بينهما لدى المسلمين في هذه المسألة أيضا. فمنهم من يقول بأنها صلاة، وهو الذي يرجحه الشيخ الخليلي، سماحة الشيخ أحمد بن محمد الخليلي حفظه الله تعالى، وبالتالي يشترط فيها شروط الصلاة. ومن قائل بأنها ليست صلاة، وهي ذكر من الأذكار كعامة الأذكار، وهو الذي يرجحه إمام السنة والأصول الشيخ سعيد مبروك القنوبي حفظه الله تعالى. وعندئذ لا يشترط لها الوضوء أو الطهارة أو استقبال القبلة أو نحو ذلك من الشروط التي تقدمت. على كل حال، من المسائل الجميلة أيضا في أحكام سجود التلاوة، إذا قرأ الخطيب آية فيها سجدة وهو على المنبر، هل عليه أن يسجد أو لا؟ من خلال ما سبق، من يأتي بالجواب؟ ما تجيب من عقلك، ليس من عقلك، وإنما أقول من خلال ما سبق. من يأتي بالجواب؟ تفضل غسان. لماذا من خلال ما سبق؟ كيف؟ لأنه تالي للقرآن. توافقونه؟ شكرا. هل يوجد مخالف لكلام غسان؟ هديفي، تفضل إدريس. تقول لي أنت كذا ولا كذا، تقول لي إذا كان ما إذا كان. غسان قال يلزمه. قلنا لماذا؟ ما هو البناء الذي بنيت عليه؟ قال لأنه تلا. كلكم موافقين؟ ايش قول إسحاق؟ يلا خالد، الوقت يمضي. أحسنت، بارك الله فيك، هذا هو الجواب الصحيح. لا يلزمه، لأنه ليس بتال في هذا الموضع. هو لم يقم في موقفه هذا لتلاوة القرآن، وإنما قام في موقفه هذا للخطبة، وإنما أتى بها استشهادا. ولذلك عندما يقال بأنه لا بد أن يكون تاليا، يخرج من التلاوة الذي يستشهد بالآية في خطبة أو في محاضرة، ويخرج كذلك الذي يكتب الآية. لو أردت أن تكتب الآية على سبيل المثال، مثلا ضمام على سبيل المثال يحفظ سورة النجم، فأراد وصل إلى آخر الآيات، فقال له الأستاذ شهادة الحسين، قال له أستاذ شهادة الحسين 10 الآيات الأخيرة اكتبها مثال. قال أستاذ شهادة الحسين الآيات 10 الأخيرة ماذا؟ اكتبها 5 مرات في هذه الصفحة، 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 5 مرات. فهو كتب فاسجدوا لله وإيش؟ واعبدوا. كتب هذا عندما يكتب الآن لا يلزمه أن يسجد سجود التلاوة، لا يلزمه. لماذا؟ لأنه هو في حالة كتابة، ليس في حالة تلاوة. ليس هو الموقف الذي تشرع فيه سجدة التلاوة في مثل هذه الأحوال. فكذلك الخطيب عندنا أتى بها استشهادا، وكل من أتى بالاستشهاد ولم يكن قاصدا في الأصل للتلاوة لا يشرع في حقه أن يسجد سجود التلاوة. هذه أهم المسائل
في سجود التلاوة، وندخل في أحكام سجود السهو، ونذكر أيضا أهم المسائل المتعلقة به، وهو أيضا موضوع في غاية الأهمية. أولا نتكلم كما تكلمنا في سجود التلاوة بالمشروعية، نتكلم هنا أيضا في المشروعية، نتكلم في مشروعية سجود السهو. سجود السهو بطبيعة الحال مشروع وثابت في سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، ومشروعيته واقعة في واجبات الصلاة وفي سننها، والحديث في ذلك ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم، من ضمنه أو من ضمن ذلك حديث الربيع رضوان الله تعالى عليه: إن أحدكم إذا قام يصلي جاءه الشيطان فلبس عليه صلاته حتى لا يدري كم صلى، فإذا وجد أحدكم ذلك فليسجد سجدتين بعد السلام. وهناك غير ذلك من الأحاديث أيضا القولية والفعلية التي ثبت فيها مشروعية سجود السهو. فيجب هذا السجود الذي هو حكمه الوجوب يجب في واجبات الصلاة وفي سنن الصلاة. في واجبات الصلاة في موضع، وفي سنن الصلاة في موضع. نحن في دورة الصيف كيف نصلي صلاة صحيحة تكلمنا عن الفرق ما بين الأركان والواجبات والسنن. الأركان والواجبات والسنن. فالأركان هي التي إذا تركها الإنسان بأي حال من الأحوال فسدت صلاته، كتكبيرة الإحرام وإيش غير؟ تكبيرة الإحرام والفاتحة وإيش غير؟ والنية وإيش غير؟ والقيام والركوع والسجود وإيش غير؟ والتشهد الأخير وإيش غير؟ والخشوع والتسليم. هذا على إدخال النية أنها ركن، وعلى القول بأنها شرط، وكلا الأمرين واجب. هذه الأركان. فهذه الأركان بأي حال، ناسي جاهل غافل، تنتقض الصلاة. هذه التسعة التي ذكرناها لا صلاة بدونها. أما الواجبات والسنن، الواجبات هي التي هي سنن واجبة، يعني ثبتت عن النبي صلى الله عليه وسلم، ويجب القيام بها، وتنقسم إلى سنن واجبة وسنن مندوبة. وهذه الواجبات التي ثبتت عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم عندما تكون واجبة فلا يصح للإنسان أن يتركها بحال من الأحوال، متعمدا، وتدخل في أحكام الواجب أو في أحكام الأركان. يعني لا يصح لي أن أتركها، تدخل في حكم الواجب، فلا يصح لي أن أتركها. مثل من يأتي لنا بواجب من السنن، من يذكر لنا واجب؟ مازن تفضل. الاستعاذة، نعم، على رأي صحيح واجبة. غير؟ نعماني خطاب. قراءة السورة بعد الفاتحة، نعم عبد الرحمن. تسبيح في الركوع، التسبيح في السجود، توجيه، التشهد الأول، ممتاز، تكابير الانتقال. هذه سنن واجبة. ماذا يعني؟ يلزمني أن آتي بها، ولكن إن وقع مني نسيان، نسيت، وكذلك أيضا ندخل فيها ماذا؟ التشهد إيش؟ التشهد الأول. إن وقع مني نسيان غير تعمد فإنه يلزمني عندئذ أن أسجد سجود ماذا؟ السهو. هناك سنن أخرى مستحبة غير واجبة. هل يذكر لنا أحد منكم مثال؟ تفضل سالم. أحسنت. الدعاء الذي بعد التشهد وقبل السلام، هذه سنة، نعم، مستحبة. علي. نعم، مثلا ورد ثبت قول حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه بعد أن تقول سمع الله لمن حمده. نعم، توجيه سيدنا إبراهيم على رأي بعض أهل العلم: إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض. استحبه بعض أهل العلم. نعم، أفلح. الصلاة الإبراهيمية عن النبي بعد ذكر عبده ورسوله في التشهد الثاني. كذلك الدعاء بعد الصلاة والتسابيح ثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم، والتحميد والتكبير. هذه سنن مستحبة. فهذه السنن المستحبة لو تركتها متعمدا أو ناسيا لا يلزمك سجود السهو. إذن نستخلص من هذا الأمر بأنني إن تركت شيئا واجبا من الأركان
فتفسد صلاتي لا تكبر بسجود السهو. لكن لو تركت سنة واجبة على حال النسيان والسهو والغفلة فإنني لا أرجع إليها، وإنما تكبر بماذا؟ تكبر بسجود السهو هكذا. وبطبيعة الحال يعني هذا الكلام ذكرناه في أحكام سجود السهو في الصيف، ولا يحتاج أن نطيل، لأن أمثلة ونماذج تتصور الجميع قد تصورها. هذا حكم سجود السهو أيضا بطبيعة الحال. إن وقع من الإنسان سهو بترك سنة من سنن الصلاة الواجبة على حال السهو والنسيان فإنه يجب عليه أن يسجد سجود السهو، ولا تصح الصلاة إلا بأن يسجد وأن يأتي بهذا السجود لأن حكمه الوقوع. هنا أيضا بيان بالمواضع التي سهى فيها النبي صلى الله عليه وآله وسلم وسجد بعدها لسهوه، سجد لسهوه صلوات الله وسلامه عليه. فمن ضمن ما وقع للنبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قام من اثنتين إلى الثالثة من غير أن يقعد القعود للتشهد ماذا؟ الأول، من غير القعود للتشهد الأول، وسجد قبل السلام. نعم، هذا موضع من المواضع. الموضع الثاني أن النبي صلى الله عليه وسلم سلم من اثنتين في صلاة رباعية، في الركعة الثانية في القعود التشهد الأول سلم وسهوا منه صلوات الله وسلامه عليه، ثم بعد أن نبه أكمل الثالثة والرابعة وسجد بعد السلام. طيب، من يستنبط منكم قبل أن نكمل، من يستنبط منكم لماذا أو يقول بسؤال آخر بصيغة أخرى، ماذا استنبط أهل العلم من سجود النبي صلى الله عليه وسلم في حال قبل السلام في عندما قام من اثنتين، وحال بعد السلام عندما سلم من اثنتين في صلاة رباعية؟ هنا من خلال هذه الواقعة أو الواقعتين والوقائع الأخرى أيضا التي ثبتت عن النبي صلى الله عليه وسلم هناك استنباط منه أهل العلم أمر. ما هو هذا الاستنباط؟ ولماذا من خلال هذين المثالين؟ تفضل وهب. إذا كان في السهو زيادة فبعد السلام. إذا كان نقصان، كيف استنبطت أنت هذا من خلال هذا؟ نعم، في التشهد الأول سجد قبل السلام لأن هناك نقص. ما هو النقص هذا؟ التشهد الأول لم يؤت به أصلا، يعني إذن الصلاة فيه جزء كان جزء محذوف سهوا فيسجد أو سجد النبي صلى الله عليه وسلم قبل السلام. فإذا نمشي على هذا الرابط أو على هذا الضابط كما هو رأي العلم وسيأتي إن شاء الله. وفي الحالة الثانية سلم من اثنتين، فما هي الزيادة هنا؟ أحسن، زاد تسليما وأتى بالجميع، أتى بالأولى الركعة الأولى ولا الركعة الثانية والثالثة والرابعة، وفوق هذا أيضا زاد تسليم، وهناك تسليم أخير. إذا هناك شيء زيادة، هناك شيء نقص محذوف، وهنا شيء ماذا؟ زيادة. هناك قبل سلام وهناك بعد سلام. فمن هذا استنباط. بارك الله فيك يا وهب، أحسنت، رائع. الحالة الثالثة، الوقعة الثالثة للنبي صلى الله عليه وسلم أنه سلم من ثلاث في صلاة رباعية، ثم أكمل ما بقي وسجد بعد السلام. أيضا بعد السلام تنضبط عندنا القاعدة هنا أيضا، لأنه هناك زيادة أيضا، وهنا أيضا زيادة سلام، وأكمل النبي صلى الله عليه وسلم الركعة الرابعة. والحالة الرابعة أيضا أنه صلوات الله وسلامه عليه صلى 5، أي زاد ركعة 5 سهوا وسجد بعد السلام. وتنضبط أيضا القاعدة مرة أخرى أن السجود بعد السلام يكون بالزيادة. نعم، يكون بالزيادة لسجوده صلوات الله وسلامه عليه لسهوه هنا بزيادة ركعة 5 بعد السلام. القاعدة الخامسة أيضا أو الدليل الخامس من سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم في هذا الموضوع هو طرح الشك والبناء على اليقين، لقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إذا شك أحدكم أصلى 2 أم 3 فليطرح الشك باليقين وليبني على ما استيقن،
وليبني على ما استيقن. أصبح عندك شك، هذه حالة أخرى. أصبح عندك شك، هل صليت 2 أو 3؟ هل صليت 3 أو 4؟ فعندئذ بحسب توجيه النبي صلى الله عليه وآله وسلم تبني على الأقل، تعتبرها إن كنت 2 أو 3 تعتبرها الثانية وتكمل صلاتك وتواصل 3 والرابعة، وإن كنت شككت 3 أم 4 تبني على 3 وتواصل 4، وعندئذ أيضا تسجد للسهو. إذن هذه حالة أخرى من الأحوال التي يسجد فيها سجود السهو، لأنها ليست ترك، هذه ليست ترك سنة من السنن عن طريق السهو، وإنما هذه الحال هي حال تردد بين أمرين أو شك. تفضل أبو أحمد. بغض النظر سواء قال السلام عليكم ورحمة الله كاملة أو قال السلام عليكم سهوا ثم نبه وانتبه، في كلا الحالين السهو واقع، الزيادة واقعة، الزيادة واقعة على القياس. هذا زاد السلام عليكم، كلمة السلام عليكم غير مطلوبة، والفعل أيضا الالتفات هذا غير مطلوب. لا، ما انتهت الصلاة، لا، انتهاء الصلاة يكون بانتهائها شرعا وليس بانتهائها فعلا. انتهاؤها الشرعي هو انتهاؤها بالركعات، 3 إن كانت مغرب، 4 إن كانت العشاء، ما كذا، لكن انتهاؤها بهذا الفعل لم تنتهي، فهي في ذمته ما زالت شرعا واجب عليه، وإن وقع منه السهو في ذلك فعليه أن يكملها كما أمر الشرع. الآن موجبات سجود السهو، إن شاء الله تعالى نكمل الموجبات وننهي الدرس ونؤذن ونكمل المسابقة إن شاء الله. نسيان سنة من سنن الصلاة، كما تكلمنا قبل قليل عن هذه القضية، نتكلم عن موجبات سجود السهو. هذه من ضمن الموجبات، هي أن تنسى سنة الصلاة، تنسى قراءة السورة وتركع، تنسى التشهد الأول وتقوم تنتصب قائما، تذكرت وأنت في الطريق ترجع، ولكن مع سجود السهو أيضا، ولكن إن تذكرت وقد انتصبت قائما تواصل هكذا. المهم عند القاعدة هكذا، عندما ينتهي موضع الإتيان أو القول، إن كان الأمر قولي للسنة، ينتهي الموضع ينتقل لموضع آخر لا يرجع مرة أخرى. مثال آخر من غير التشهد الأول، وجه التوجيه وكبر تكبيرة الإحرام وبدأ شارعا في قراءة الفاتحة، ماذا نسي؟ الاستعاذة، نسي وواصل الفاتحة، الآن لا يرجع إلى الاستعاذة مرة أخرى. موضعها هو القراءة الأولى بعد تكبيرة الإحرام إن كان قد ابتدأ الصلاة من أولها، أو عند أول قراءة إن كان قد استدرك. جاوز الموضع فعندئذ لا يأتي به مرة أخرى، لا يأتي بهذه السنة ويجزيه عنه سجود السهو. هذا على رأي، وهناك خلاف أيضا في المسألة. أيضا زيادة شيء من موجبات أن يزيد ركنا من أركان الصلاة، يزيد قراءة فاتحة، يزيد ركوعا، يزيد سنة أيضا، يزيد ركعة كاملة من الصلاة، كله على حال السهو، كله على حال السهو يعتبر موجبا من موجبات سجود السهو. كذلك أيضا أن يفعل شيئا من أقوال الصلاة أو أعمال الصلاة في غير موضعها، يقوم في موضع قعود أو يقعد في موضع ماذا؟ قيام، يأتي بالفاتحة في موضع القيام سهوا، في موضع القعود عفوا سهوا، يأتي بالتشهد أو بالألفاظ التحيات في موضع القيام موضع الفاتحة سهوا ثم ينتبه. إذن أتى بشيء في غير موضعه. الواجب عليه أن يأتي بالشيء الواجب ما دام واجبا كالفاتحة ويسجد للسهو. كذلك أيضا كما جاء في الموضع الأخير من مواضع سهو النبي صلى الله عليه وسلم، البناء على اليقين وطرح الشك.
تكلمنا عن التردد بين أنه في الثانية أو في الثالثة، بين أنه في الثالثة أو الرابعة، تكلمنا في هذا الأمر. نعم عبد الرحمن. يعني كان تردد بين الثانية والثالثة يحكم على الأولى والثانية، يحكم على الأولى. نعم يبني على الأقل، يبني على الأقل ويواصل. الآن إذا كان أحد عنده سؤال ثم نبدأ نؤذن، أو خلينا الأسئلة بعد الأذان. بارك الله فيكم، نجعل الأسئلة بعد الأذان وبعد ذلك نطرح المسابقة إن شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا من يعز علينا شقيا ولا محروما. اللهم انفعنا بالعلم وزينا بالحلم وكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل، وارزقنا الخلاص في الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم وسلم على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه.